تخاطر وأشواق لليل والمحبين للسمر ونجوم الليل. I was young, so were you. Time stood still. كلمات للروح في حضرة الغياب. تخاطر وأشواق. تخاطر وأشواق مع أسيل مفارجي ومراد الصبع. لقد أتيت على الموعد ولكنك تأخرت دقيقة بكاملها يا دنيتي الجميلة. أعتذر عن ذلك الوقت الكبير الذي تركتك به تنتظرني. لا بأس، سأسامحك عليها هذه المرة، لكن لا أريد منك أن تكرريها. حسنا، أعدك. أريد أن أسألك سؤالاً وأريد منك إجابة. نعم بالطبع، ما هو سؤالك؟ هل تحبينني يا طفلة المدللة؟ وهل تشك في ذلك؟ لا، بل أريد أن أسمعها منك، فأنا دائماً أقولها لك، أما أنت فلم تقوليها لي بأي مرة. ولما أقولها؟ ولما أقولها إن كانت واضحة على وجهي وعيوني؟ وإن كنت لا أحبك لما آتي لرؤيتك دائما؟ حسنا، قوليها لي. لا أستطيع، لا أستطيع. لما؟ أشعر بالخجل من ذلك. إلى متى؟ إلى أن نتزوج. إذن تلك هي مشكلتك. حسنا، هل تضايقت مني؟ لا، ولكن إن كنت تشعرين بأنني قد تضايقت فقوليها. أرجوك لا تعد الكرة مرة أخرى. حسنا، لن أعيدها. انظري إلى السماء كم هي جميلة، تزينها الشمس الجميلة المضيئة فتزيدها جمالا. كم هي جميلة. تفضلي يا من جعلت حياة جميلة فكانت آلاء تسبح الله. ما هذه؟ افتحيها وستعرفي ما هي. حسنا. إنه خاتم زواج، ما أجمله. هل تقبلين الزواج بي؟ بالطبع أقبل. حسنا، سنكون أجمل زوجين وأجمل من رسم الابتسامة على شفاه عاقرة يا دنيا الجميلة.